هادو ابان cigares محشيين بالشوكولا، تقدروا ديروهم للعيد، يجوا مقرمشين ويجوا لداخل محشيين بالشوكولا. واش نقول لكم، واحد البنه لازم تجربوهم في هذا العيد باش تعرفوا واش راني نهضر. ديروا حفظ للفيديو وارواحوا نبداو نخدموهم مع بعض. اول حاجة في اناء حطيت 250 غرام تاع مارغرين تكون طرية، ندير عليها صفار بيضة وبيضه، ندير تاني كاس الا ربع تاع سكر glace، رشه ملح و la vanille، وندير تاني زوج مغارف تاع حلوة الترك. انا جبت هديه تاع الاقصى، تجي بذوق ال vanille، فيها واحد البنه بزاف هايلة. نخلط هاد المكونات بال batteur ومن بعد نلم العجينة تاعي بالفرينه اللي كنت غربلتها مع 4 مغرفات تاع la levure chimique، ومن بعد نبدا نفتح العجينة بكميات صغيرة، ما نفتحهاش على ضربه هكا باش نعاون روحي في الخدمة. ومن بعد رحت جبت هاد les moules تاع les cigares ونبدا نرولي فيهم. هنا شوفوا كي تروليو ديروا دوره ونص هكا باش ما يجوكمش خشان، ديروا دوره ونص وحبسوا وعاونوا روحكم بال sachet كي تكونوا تروليو. من بعد ندخلهم يطيبوا على 180 درجه. بعد ما يطيبوا لي نخليهم يبردوا نديموليهم. بالنسبة للحشو انا درت la pâte à tartiner هذه تانيك تاع الاقصى، بزاف بنينه، يجي القوام تاعها لداخل خفيف وهايله. نحطها في la poche à douille ونعمر بها les cigares تاعي، ومن بعد نروح نكلاصيهم بالشوكولا اللي كنت ذوبتها على حمام مائي، نخليهم ينشفوا. من بعد انا للتزيين حبيت نخليهم هكايا وزينتهم بهذوك les transferts اللي مكتوب فيهم عيد مبارك. وهذه هي النتيجة، شوفوا كيف جاو خفاف بنان طريين ويقرمشوا. جربوهم وصحة فطوركم.